أنا اللي لفيت البلاد وطفت وشفت ألوان من العباد. أنا الشاهد على التاريخ، جيت بقلمي على طول أكتب حروف وسطور عن شعب ملا الدنيا نور، حضارة، دين، فن وعلوم، على الأرض بتزرع الخير كل يوم. اقرأ واعرف يا إنسان، كان في إيه هنا زمان على أرض مصر. مشاهدينا في كل مكان، اهلا بكم ولقاء جديد وبرنامجنا على ارض مصر. والنهارده في الحقيقه هنتكلم عن موضوع مهم جدا وكتاب جميل قوي. هنتكلم عن المسلات المصريه بصفه عامه، ويمكن هنتكلم عن مسله خاصه جدا من خلال كتابنا النهارده لغوبير سولي اسمه الرحله الكبرى للمسله، والترجمه للدكتوره زينب الكردي. وفي الكتاب ده احنا هنتكلم عن رحله خاصه بمسله رمسيس الثاني من طبعا الاقصر في فترة قديمة، اللي وصلت بعد كده لفرنسا، وكانت من أشهر المسلات اللي خرجت بره مصر. من خلال الكتاب ده هيكون ضيفنا في حلقتين ورا بعض. حلقتين هنتكلم عن هذا الكتاب، هنتكلم عن المسلات وهنتكلم عن المكتوب في الكتاب مع ضيفنا الأستاذ بسام الشماع. احنا بنرحب بحضرتك وأهلا بيك معانا. اهلا بك. الكتاب طبعا يعني قلت لنا ان هو فيه حاجات جذابه جدا مسليه جدا، بتتكلم عن رحله مسله بشكل خاص. بيتكلم عن المسله كأن ليها رحله انتقال من الاقصر لحد فرنسا. فتكلمنا بقى عن الكتاب اللي هو هيكون موضوعنا النهارده والحلقه الجايه ان شاء الله. تتهم بعض الكتب في التاريخ بان هي ممكن تبقى بالنسبه للقارئ العادي اللي هو ممكن ما بيبقاش بيعمل ماجستير في الاثار او دكتوراه في التاريخ او حاجه زي كده، بانها ممكن تبقى شويه خارج الاهتمام او طريقه كتابتها بتبقى بتشوبها يمكن القصه الطويله او الملل بعض الشيء. هذا الكتاب اثبت العكس تماما. كل صفحه فيه جذابه بشكل جبار، وانا بتكلم بعد 34 سنه من قراءه في التاريخ. تمام. فلما كتاب زي ده ابقى مش عارف انزله وابقى جاذب لعناية، فيبقى تحية لفكرة الكتاب اولا، لانها فكرة تتكلم عن الرحلة الكبرى للمسلة، وهنا للمسلة لانه يوجد اكثر من مسلة في اوروبا تمام. وفي امريكا زي ما احنا عارفين. فروما مثلا فيها اكثر من 10 8 مسلات تقريبا بالظبط كده، وفي منها كمان من العصور اللي بعد العصور المصرية القديمة. منها طبعا في بيازا ديل بوبلو مثلا وبيازا ليترانو. اكتر بلد خدت مسلات من مصر هي ايطاليا. ايطاليا بالظبط كده، وبيزيكلي روما، يعني روما هي اللي مجمعه اكبر عدد. ومن كام سنه خالص كنت طالبت بعوده المسلات المصريه من روما. وبعدين جينا على المسلات الثانيه، وهو ذاكر هنا هوت على فكره روبرت سوليه. وروبرت سوليه بالمناسبه شخصيه ممزوجه بين مصر وما بين فرنسا. فتحسي وهو بيكتب ان هو بيكتب وكانه في بعض الاحيان او في كثير من الاحيان حابب قوي فكره المسله دي. يا جماعه خدوا بالكم منها. ليه؟ هو حاسس بقيمتها. لا بالظبط، لان روبرت سوليه مولود في مصر. ما احنا كنا عايزين نعرف بقى قصته او مين هو غوبير سوليه. احنا عارفين طبعا ان معظم الكتابات المصريه يعني او اللي كتبت عن الحضاره المصريه وكانت بتتكلم عنها بشكل استكشافي كانت الكتابات الفرنسيه في فتره مبكره. هم اللي بداوا، هم اللي فكروا الرموز، وهم اللي اهتموا بالموضوع ده، وهم اللي الفوا ورسموا والحاجات دي كلها. ف يعني غوبير سوليه موقعه فين من
يعني الابحاث الفرنسيه اللي اتعملت عن مصر؟ الساده المشاهدين هيفاجئوا بان انا بختار لهم كتاب لواحد مش عالم اثار، روبرت سوليه، صاحب هذا الكتاب اللي انا مش عارف انزله من ايدي من كتر ما هو يحمل كثير من التوثيقات الهامه جدا في تاريخ مصر وتاريخ المسله بالذات، وتاريخ ذهابها يوم بيوم بيوم يعني في اليوم الفلاني بيسموها توقيع المسله، يعني هم ينزلوها ان هي اصلا بتبقى واقفه منصوبه واقفه كده وبيوقعوها، بس مش بيوقعوها كده يعني، فهو بيستخدم الله. لكن روبرت سوليه مولود في مصر ودخل مدرسة مصرية فرنسية في مصر، ثم ذهب إلى مدرسة أخرى للجيزويت مشهورة، وبعدين سافر لفرنسا واشتغل صحفي، وبعد كده بقى هو عشان كده أسلوبه حلو وجذاب. وفي نفس الوقت هو بشعر بأن هو من النوع اللي ما بيفتيش في اللي ما بيفهمش فيه، فبيقول بالفضل في كتابه إلى المعاهدات، المواثيق، بل ايضا الى التقارير، وده اللي انا استفدت منه بقى. أيوة. يعني لولا بصراحه الدكتوره زينب الكردي ولولا المترجمه الهايله ولولا سلسله مصريات اللي انا بشكر المسؤولين في مصر عن الثقافه، لان اشكرهم على الكتاب، لان كمان الهيئه المصريه اللي عملت الكتاب تعمل اثمان كويسه، فبيبقى في متناول الجميع وتعمل تخفيضات هايله. فانا بشكرهم انها سلسله كبيره على فكره، مش سلسله بس عن المسله، ده عندهم كتب ثانيه عن اثار اخرى. هو كمان بادئ بفكره محمد علي برضه، وقايل لنا ازاي محمد علي وعلاقته بفرنسا. طبعا محمد علي اول ما تقول محمد علي في فرنسا في حاجتين، في المسله وفي الزرافه. نعم. ناخد الزرافه بشكل سريع قبل ما نخش في موضوع المسألة. اول زرافه دخلت اوروبا كانت هديه من محمد علي لفرنسا، كانت اوروبا تعلم شيء عن الزرافه والله. وهناك كتاب ترجم عندنا في مصر اسمه زرافه محمد علي. الزرافه مخلوق افريقي، هو جابها بقى يعني، هو اصطادها من افريقيا ولا هو جات له؟ هي جات له من السودان واخدها من السودان، وحصل خناقه بين انجلترا وفرنسا مين اللي هياخد الزرافه اللي صحتها احسن، فعملوا قرعه. انت مش متخيل تشوف الدنيا مجنون يعني، الولع والهلع باي شيء جاي من مصر. يعني اي زرافه دخلت، اول زرافه دخلت اوروبا كانت من عندنا، كانت من مصر، محمد علي من مصر، وايامها مصر والسودان طبعا. وفي نفس الوقت زي ما قلت لحضرتك المملكتين اللي كانوا بيحكموا العالم بيتخانقوا مع بعض مين اللي هياخد الاكثر صحه، فبيبعت رساله بعد ما بيعملوا القرعه، فبيبعت الرساله الراجل من مصر الى فرنسا بيقول له مبروك، وقع الاختيار على الزرافه الاكثر صحه، والانجليز هياخدوا اللي صحتها مش كويسه. وبالفعل بتاعت انجلترا بتموت بدري وبتاعت فرنسا بتكمل. دي بسايد يعني ايه على هامش اللي ذكره سوليه. سوليه كمان بيخش لك على توبيك تاني مهم قوي، هي فكره ان انت ازاي نقلت المسله، وازاي ان المسلتين وقع في حبهم شامبوليون. طب خلينا بقى نبتدي من فكره اختيار المسله دي جت ازاي؟ ليه المسله يعني مصر اعتقد في الفتره اللي فيها دي كان فيها عده مسلات، وهم كانوا موجودين في منطقه الجنوب وعندهم مسح شامل لمجمل الاثار المصريه اللي كانت موجوده. بدايه ناخد فكره نقل مسله، جت الفكره دي ازاي؟ يعني هي برضو منشاه معماريه مش هينه وضخمه وحجر ممكن سهل ان هو يتقطم. كانوا بياخدوا مثلا معاهم سواء هدايا او تذكارات مسموحه ومباحه، كانوا بياخدوا يمكن حاجات حجمها صغير شويه، لكن المساله دي كلها جت الفكره ازاي ان هي تتشال وتتنقل. شامبوليون وقع في، خدي بالك شامبوليون نجح في فك الرموز الكتابه المصريه القديمه قبل ما يجي مصر، ودي مفاجاه. بمعنى ان هو ما كانش زار مصر، زار مصر بعد ما فك الطلاسم بكذا سنه، ما كانش لسه هبطت رجله الى مصر. وايضا المفاجاه الثانيه ان شامبوليون ما اشتغلش من على لوحه رشيد الحجريه. شامبوليون اشتغل من على كوبي، من على مستنسخ، هو ما كانش شايف اللوحه. اللوحه كانت في انجلترا. اللوحه الحجريه اللي احنا بنسميها خطا حجر رشيد دي كانت موجوده في انجلترا وقتها في المتحف البريطاني. وشافها بعد ما فك الطلاسم بسنتين. يعني حاجات في التاريخ عظيمه جدا ممكن تستفيدي منها. ولكن عندما وقع في حب المسلتين وقال ده جمالهم هيبقى ما حصلش في فرنسا، ودعا الناس في فرنسا ان هم ياخدوها، فرنسا كانت هتاخد المسلتين. لكن المسله
الغربيه اللي هي عشان نسهل للساده المشاهدين، وانت داخل معبد الاقصر هتلاقيها على يمينك، او للاسف الشديد مش هتلاقيها على كانت يمينك، على يمينك. كانت على يمينك. هتلاقي قاعده بس، لان هم ما خدوش القاعده، هم عملوا قاعده ليها هناك. أيوة. الفرنسيين عملوا لها قاعده مخصوص هناك. واللي على الشمال موجوده، لكن اللي على اليمين فاضيه، مكانها فاضي. هي العمليه كانت سهله كده يعني، اللي كان للأسف عايز الشديد. يخش ياخد للأسف حاجه الشديد. كان ينشرها وياخدها معاه محمد علي صاحب مرسوم 1835 اللي بيقول لك ما فيش اثر يخرج خارج البلاد الا باذن الوالي مطلقا. طب انت اللي عامل المرسوم، هو كان مدي انت اللي ذات نفسك عمال اذونات تدي كتيره هدايا. جدا. ما هو كان عايز يبقى هو الوحيد اللي بيخرج الهدايا دي. والخديويه نفس الحكايه. الخديويه قعد يقول لك ان 1912 والخطه واول قانون ضد الاثار، تهريب الاثار، وهو ذات نفسه عمال يدي في متاحف. يعني احنا عندنا خديويه ده متحف كامل، الارشيدوك بتاع النمسا متحف كامل، يعني غرفه كامله بكل اثارها، يلا خدوها. فيعني ناس ما كانتش يعني بصراحه وقت يعني زمن صعب على الاثار المصريه بتاع اسر محمد علي ده. نرجع للسوليه. والسوليه كمان عامل قائمه حلوه قوي عجباني بعدد وبشرح للمسلات اللي موجوده في العالم. عجباني قوي الحته دي. هرجع لك تاني شامبوليون. فلما جم اسقطوا، هي اسمها كده، اسقطوا المسله وحطوها في ممر، والممر دوت مشوه لغايه لما دخلوها في سفينه. السفينه دي واقفه عند نهر النيل. السفينه دي اسمها لوكسور، اللي هو يعني زي اللوحه التخيليه المرسومه على الكتاب. اللوحه التخيليه اللي مرسومه على الكتاب دي، ده الميدان اللي بتترفع فيه في باريس. وهي بتترفع بعد ما وصلت بالظبط. وقيل حضر 200,000 من الباريزيين علشان يشوفوا المنظر بتاع المسله وهي بتقف. في حاجه لذيذه جدا، ان هو لما جه يحط المسله على المركب، هو محتاج ان هو مش هتقدري تحطيها على المركب من فوق، هتاخد المركب لازم تنام. لازم تنام. فبيعمل ايه؟ فبيعمل القاع بتاع المركب مفتوح، بحيث ان انت تخشي في قاع المركب كده هوت بالمسله كده، كانك بتزقي حاجه كده جوه. يعني اتعمل لها شيب مخصوص للمركب، يعني كده. شكل مركب اللي عليها هي بتاعتها. وتم قطر المركب ووصلوا لغايه البحر المتوسط، اسكندريه طبعا. ومن اسكندريه طلعوا على البحر المتوسط، وفي الاخر خلاص النهايه وصلت الى باريس. ومش عايز اقول لك بقى حاكم البلاد راح يستقبل، يعني حاجات اللي هي الاستقبال طبعا يعني حاجه تراثيه. طب احنا عندنا طبعا يعني ممكن ناخد كده بشكل عام من اهم الفصول اللي موجوده، تختار لنا. انت قلت ان هو كتاب متميز ومسلي وممتع. هو بيقول انها رحله المسله استمرت 6 سنين علشان توصل وتقف في يعني من اول الاختيار. وبعدين خدي بالك في جمله بتتقال في فرنسا، قد ترجمتها لي احدى المتطوعات، بتقول لي بيقولوا ربما لن يكون هناك الفرصه لكي نسترجع مسلتنا الثانيه. الفرنساويين عايزين يسترجعوا مسلتهم يعني الثانيه. سايبين عندنا امانه. طيب كلمه اوبلس، وهو بيترجم كلمه اوبلس باليونانيه الى سيخ. احنا نترجم كلمه اوبوليسكوس باليونانيه، هي اوبليسك بالفرنساوي، اوبليسك او اوبليسك بالانجلش. انت قلت لنا ان المسله بتتنقل بكامل حجمها ولا بتتقطع؟ لا، يعني على حسب كلامك بكامل حجمها. دي حاجه غريبه جدا. وهكذا كان المصري القديم بالمناسبه، كان بينحتها. المصري القديم كان بينحتها كامله. يعني ممكن نفتكر في اللي احنا بنقوله دلوقتي زي المسله الناقصه او الموقوسه اللي موجوده في بتاعه حتشبسوت اللي ما كملتش، يعني ده كان شغلهم كده، بيبقى على الارض ينحتوها من الجبل، وكان فاضل الرابعه بس تمشي وتطلع. هي طبعا 4 جهات والرأس على شكل هرم او شكل هرمي. أيوة. وبيبتدوا يكتبوا على كل الاجزاء. هي يعني تعتبر في الاساس كلوحه تذكاريه. هي وبعدين يقوموها ينحتوها، وبعدين يبقى فاضل وش واحد يكتبوا عليه. اول كذا يعني اكثر من واجب، لان البنبن ساعات كان باول الهريم اللي فوق بيسموه بالهيروغليف البنبن ده كان بيتنحت عليه ايضا. وعلى فكره بالمناسبه في المسله بتاعتنا بطله الحلقه النهارده
يوجد على الهريم نحوتات وهو مترجمها بالهيروغليفي الى الفرنسيه والى العربيه. ما احنا هنتكلم المترجمة. على النحوتات طبعا، بس انا كنت يعني كان ما هي عندي فكرة فكره المسلة ان هي كده. يعني ما بتتفكش زي التماثيل اللي عملوها، خدوا الرقبه لوحدها، خدوا اكتر التماثيل كمان كانت كده في مصر القديمه، هو كان بيلحق من جزء واحد، وده اللي انت تفردتي بيه عن مثلا الحضاره اليونانيه. التماثيل في الحضاره اليونانيه تلاقي فيه مساحات بين الايد والرجل وكده، فكانت سهله انها تتكسر. انت عشتي اكتر علشان انت عملتي كل البلوك الواحد او الكتله الواحده، في اكثر من التماثيل المصريه القديمه. تمام. بالنسبه لسوليه بيشرح لنا هنا بالتقارير الفرنسيه شاهد من عندهم ان حصلت بعض التكسيرات يا اما في النقل، يا اما لما هبطوها على الارض بدأوا ينقلوها لغايه المركب، يا اما التخبيط حصل في المركب. ولما حطوها في باريس كان الجو، الرياح، عوامل التعريه، مختلفة تماما. قاذورات تخيلي في فرنسا قاذورات. وفضلات اليمام والحمام والعصافير والطيور ذكرت. واخيرا فان الامطار والصقيع قد يؤثران في سطح الحجر، فنلاحظ حاليا ضياع يا مصريين، ضياع جزء من كريستالات هذا السطح. لو كان بقى ضياع الكريستالات عندنا هنا كانت اتعملت ايه؟ الاهمال وكذا وكذا. طب ما هو الاهمال هناك اهو كمان رخ في فرنسا. يبقى ما تقوليش بقى خليها هناك. وعلى العكس مما اريد اثباته دائما، فنقل المسله لم يكن بدون نتائج. المسله ما اتنقلتش من غير ما يبقى في نتائج، لا في نتائج ونتائج سلبيه. ده التقرير بتاع مين؟ بتاع الفرنساويين.